السلام عليكم. اليوم عندي لكم كيف تجيبوا الهدية المجانية التعويض. يعني اول اشي اللي هو اشي سهل يعني، بس انه فوت على الفورتنايت وهو بيعطيك اياه، بس سجل الدخول. وبيعطوك الاكس اللي هو هدية اللي انا اخفته، وحورجيكم فيديو اللي هو انتو هين زي ما انتو شايفين. يعني اول ما دخلت اعطوني الاكس، هسا انتو هاي الهدايا اعطوني اياها عشان كنت العب مهرجان شتاء. شايفين هالاكس هو الهدية، هو التعويض. انت بس فوت على فورتنايت وبعطيك اياه، يعني سجل دخول بحسابك وبعطيك اياه وبس. يعني اشي سهل، فيش اسهل منه يعني. لا تنسوا تصلوا على محمد، ويلا باي.